نفسك تحقق حلمك في مشروع آمن ومربح وتحقق أعلى عائد؟ سهلة، يا تعمل مشروع وتشرف على إدارته بنفسك أو تكلمنا في مزارع البركة. إحنا بنقدم لك فرصة لتحقيق أعلى عائد من خلال عقود المزارعة. عقود المزارعة بتحقق لك عائد 4.5% كل 3 شهور تحت حساب الأرباح، يعني 18% كل سنة. ده غير الأرباح الختامية اللي بتضاف كل سنة حسب الربح الفعلي اللي بيتم تحقيقه، وبكده هيكون ليك دخل إضافي ثابت وكمان أرباح آخر كل سنة. عقود المزارعة عبارة عن عقود للمشاركة في الزراعة لمدة 5 سنين. احنا بنقوم فيها بكل العمليات الزراعية والإدارية، من أول تجهيز الأرض للزراعة ولحد الحصاد وتسويق وبيع المحصول. تكلفة المشاركة للفدان الواحد 8250 جنيه بس، وممكن تشارك بأي عدد من الأفدنة. كلمنا علشان تعرف أكتر عن عقود المزارعة والأرباح اللي هتحققها، وهيكون في خدمتك مسؤول المشروعات في شركتنا. كلمنا على 041 46 48 أو 010 93 30 77 89 أو زور موقعنا التحرير.com. مزارع البركة، حقق أكتر مع الخبراء.